بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب خفي على خلقك ولم يعزب عنك، فاستقلتك منه فأقلتني، ثم عدت فيه فسترته علي. فصلي يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، واغفره لي واغفر للمؤمنين والمؤمنات أجمعين يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب خطوت إليه برجلي، أو مددت إليه يدي، أو تأملته ببصري، أو أصغيت إليه بأذني، أو أنطقت به لساني، أو أتلفت فيه ما رزقتني، ثم استرزقتك على عصياني فرزقتني، ثم استعنت برزقك على عصيانك فسترته علي، وسألتك الزيادة فلم تحرمني، ثم جاهرتك بعد الزيادة فلم تفضحني، فلا أزال مصرا على عصيانك، ولا تزال عائدا علي بحلمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. فصل يا ربي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، واغفره لي واغفر للمؤمنين والمؤمنات أجمعين يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب يوجب علي صغيره أليم عذابك، ويحل به كبيره شديد عقابك، وفي اتباعه تعجيل نقمتك، وفي الإصرار عليه زوال نعمتك. فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، واغفره لي واغفر للمؤمنين والمؤمنات أجمعين يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب لم يطلع عليه أحد سواك، ولم يعلم به أحد غيرك، مما لا ينجني منه إلا عفوك، ولا يسعه إلا مغفرتك وحلمك. فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، واغفره لي واغفر للمؤمنين والمؤمنات أجمعين يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب يزيل النعم، ويحل النقم، ويهتك الحرم، ويورث الندم، ويطيل السقم، ويعجل الألم. فصل يا ربي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، واغفره لي واغفر للمؤمنين والمؤمنات أجمعين يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب يمحق الحسنات ويضاعف السيئات، ويحل النقمات، ويغضبك يا رب السماوات. فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، واغفره لي واغفر للمؤمنين والمؤمنات أجمعين يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب أنت أحق بمغفرته، إذ كنت أولى بستره، فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، واغفره لي واغفر للمؤمنين والمؤمنات أجمعين يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب ألبسني كثرة انهماكي فيه ذلة، وآيسني من وجود رحمتك، أو قصر بي اليأس عن الرجوع لمعرفة بعظيم جرمي وسوء ظني بنفسي. فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، واغفره لي واغفر للمؤمنين والمؤمنات أجمعين يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب أورثني الهلكة لولا حلمك ورحمتك، وأدخلني دار البوار لولا نعمتك، وسلك بي سبيل الغي لولا إرشادك. فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، واغفره لي واغفر للمؤمنين والمؤمنات أجمعين يا خير الغافرين.